الخير عليكم البنات، ان شاء الله راكم بخير وعلى خير. كل وحده راهي تشوف في هذا الفيديو ان شاء الله نلقاك دائما بخير وبصحه وعافيه يا ربي. اليوم ان شاء الله فيديو مغاير في القناة، ويعني لاول مرة راح نشارك معكم الرجيم اللي بديت فيه. راني يعني في مده 4 ايام اللي بديت الرجيم، وقعدت نقول علاه ما نشاركش معاكم هكا باش تستفادوا، هكا اللي راها باغية تبدا شوية sport ودير ريجيم، يعني نحفزها وندير لها ال courage. انا باش قدرت ندير ال courage لروحي يعني قعدت شحال وانا كل خطره نقول دائما ان يعني نبدا في الريجيم. كما تعرفوا شوفوا انا غادي نبدا واحد الشهر ونص هكا حتى لشهرين، راني شوية زايدة في le poids، بغيت نقص برك شي حاجة كبيرة غير شوية شيرات هكا، وباش ناكلو تاني اكل صحي كما راكم تشوفوا. شوفوا انا شدرت معكم، غادي ندير فطور وغادي نزيد ندير معكم تاني الحشا. هاي voilà كيما راكم تلاحظوا معايا الشيرات. شوفوا شادرت هنايا عنده زروديه مسكرفجه حوالي نص حبه هكا برك، هذا اختياري الشيرات، انا بغيت ناكلها. ودرت هنايا سلطة وزوج حبات بيض فايض، ودرت هنايا شريت هذا ياغورت صغير تاع مشماش، هذا حلو شيرات، هذا ماهوش طبيعي بس باش يعني يطلعوا شوية l'énergie. كيما تعرفوا رانا في الفطور تقدروا تاكلوا حاجة حلوة عادي. هنايا اللي بغات دير سكالوب، اللي بغات دير ال thon، اللي حابة دير خيار ولا طوماطيش، كيما تبغوا شيرات، زيتون كحل. شوفوا هنايا الريجيم انا عطيتكم شراني ناكل انا، يعني كل وحده تاكل شراها باغية هي، كم فاهميني. هاي لا وديت هنايا طرف خبز الكامل تاع النخاله، هذا بزاف مليح شيرات المصران، انا دائما ناكله، نشرب به قهوة، نفطر به، نتعشى به، بزاف مليح. وندي غير طرف صغير هكا يعني ما تكتروش. ورحت خرجت قضيت شوية هكا صوالح كانوا خاصيني باش نكمل فيها وباش نقعد دايرة courage لعمري. كيما راكم تشوفوا الشيرات، هاي لا شريت البيض، شريت ال thon، شريت هذا fromage régime، هذا بزاف شباب هذا شيرات ومليح للريجيم. هاي لا شريت هذا fromage râpé، هذا تاع الاميرة، هذا بزاف مليح يذوب، ندير به les gratins وكاع. وعندي هنايا كيلو تاع تشينا، غادي نشارك معاكم تاني un jus d'orange مليح صحي باش ما نشربوش العصائر تاع برا، غادي نديرها في فيديو واحد عشيرات ياك. وهنايا عندي التفاح، شيرة التفاح كما تعرفوا باللي مليح بزاف للريجيم. هاي لا وما فيش حلاوة بزاف، يعني هذا معروف يعني غني عن التعريف، صوالح تاع الريجيم شيرات باينين. هاي لا وشوفوا هنايا غادي نعطيكم واحد الوصفة ديروها مليحة. شوفوا ديروا الماء تاع ايفري، انا نشرب Eau Vitale بزاف مليح خفيف. درت هنايا قرعه تاع زجاج، عمروها كاع حتى للفوق، وديروا فيها شرائح تاع الخيار وشرائح تاع الليم، هذا باش يذوب لنا الشحمه. شوفوا الشيرات هذا انا نشربها مع الصباح على الخوا كي نوض، ونشربها مور ما ناكل الفطور ومور ما ناكل العشاء، هكا باش ندوبوا الشحمه. كما تعرفوا الليم بزاف مليح. هايا الشيرات كيما راكم تشوفوا معايا غادي نقطعه نديره في الماء ونخلطه مليح ونشربه هكا مدة اسبوع هكا ولا. وهنايا عمرت كاع القرعة كيما راكم تلاحظوا معايا، ودوك ندير فيها دوك الشرائح نخلطها. وكي نتعشى درك غادي نشارك معكم تاني الحشا، دوك كي نتعشى نشرب تاني كاس كبير. هاي كيما راكم تشوفوا. شوفوا الحشا، الوقت تاع الحشا ماذا بيكم شيرات يكون من 6:30 حتى ل7:30 maximum شيرات ياك. يعني كي تاكلوا على 8 سما هكا ماهوش ريجيم، ماهوش ريجيم نيشان شيرات ياك. لازم تقدموا الساعة اللي تاكلوا فيها الريجيم تاعكم. انا يعني maximum نتعشى هكا 7 ولا 7:30، des fois هكا كي يكون زعما كلشي كاين ويكون البيض مغلي وكاع نتعشى على 6:30. هذيك هي شيرات هكا باش الريجيم يكون بالكامل. شوف انا غادي ندير مده هكا شهر ونص ولا شهرين، راني زايدة شوية في le poids، بغيت ننقص، هذا مكان ماشي حاجة كبيرة. المهم. دوك نوريكم شا غادي ندير حشا، حاجة خفيفة كيما موالف الشيرات. وغادي مازال نزيد ندير معكم وصفات بزاف تاع الريجيم. شوفوا درت سلطة، درت شوية تاع الطون نصف علبة، درت حبه تاع البيض مغليه، ودرت هذاك fromage régime غير نص علبة تاني، درت شوية تاع خيار. قلت لكم الخبز تاع النخاله غير طرف صغير برك، ما تكتروش بزاف الخبز. ماذا بيكم هذا تاع النخاله خير، parce que الخبز هذاك تاع الفرينة ماشي مليح وما يناسبناش مع الريجيم. ودرت نص حبه تاع تفاح هايلة، وغادي نتعشى بها شيرات. وكيما راكم تشوفوا معايا ان شاء الله الفيديو برك يكون عجبكم، parce que خطرتي الاولى راني ندير معاكم. اللي راه باغي يدير ريجيم ادير معايا ال courage، وشجعوني وديروا لي j'aime وخلوا لي commentaire شابين كيما نتوما، وتهلاو في رواحكم، وفي فيديو قادم ان شاء الله.